الاناليسيس بتاعكم بين جسمي ات ريست with acute onset و progressive form و 14 days duration. مفيش no cyanosis no hemoptysis mild disease. دلوقتي لو دي اكيوت كاف ولا كرونيك كاف؟ الاكيوت كاف اللي هي اقل من اسبوعين. الريزيستنت كاف اللي هي من 2 ويكس ل 1 مانث. 1 مانث اونورد طالع يبقى كرونيك كاف. كرونيك كاف له اسئله مختلفه. كرونيك كاف لازم اسال على associated manifestation معاه. weight loss مثلا، fever، other manifestation، dry or productive. الاكيوت كف قلنا ما يهمنا الاسئله دي صح؟ المره اللي فاتت يهمني الاكيوت كف لها سبيشال كاركتر اللي هي كروبي، هرش، خشنه، وبتيجي ان باروكسيزم ولا لا؟ بتيجي ان باروكسيزم يعني العيان ما بيكحش غير 4 مرات في اليوم مثلا ولما يكح يفضل يكح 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 لحد ما نفسه يتقطع. السلام عليكم. ايه يا عمرو ازيك؟ في البتاع اللي تحت السلم هتلاقي فيه كذا لفه كده، بس خدوا بالكم عشان دماغكم ما تخرجش. السلم اللي تحت في عندك يا ابني، السلم اللي في الشقه في الدوبلكس عندك. لا يلا مع السلامه. الباروكسيزم على الكف يرسم لها رسم بياني. طب والكحه الثانيه العاديه يقول لك كلوز انتربتد كف، طول النهار بيكح، هو قاعد ساكت اهو مفيش كف. شويه لو جت وقع كحه يفضل يكح لحد ما وشه يزرق او يكح لحد ما ينام. دي اسمها باروكسيزم. والباروكسيزم الكف في حالات التشيست غالبا تبقى بيرتص، وكثيرا يبقى برونكيال ازمه تعرض للاتاك وكده يحصل اريتيشن، واحيانا يبقى فورين بودي انهاليشن، وربما تكون برونكيولايتس. وزي ما اتفقنا ان اي سؤال بساله ملوش سيجنيفيكانس، مش عارف السيجنيفيكانس بتاعه يبقى انا بضيع وقت. ايه الفايده اللي هتعود عليا انا من السؤال ده؟ ديسكريمينيشن، اميز الامراض من بعضها. ايه الفايده اللي هتعود عليا من ده؟ انا هساعد العيان اشوف عنده ليه كحه تاني ما بتنيموش. طب انت فرحتي عرفت ان الكحه ما بتنيموش، عملت له حاجه؟ اي سيفير كف ممكن ما تنيمش العيان، انت بتسال عليها ليه؟ عشان تشوف ان هو العيان ده عنده مشكله بيكح لحد ما يرجع. طب لو بيقعد له شهر يكح، طب ما يجي له مال نوتريشن. طب بيكح لدرجه ان ممكن يحصل له انتراكرينيال هيموريدج الكح. ايه اللي يمنع؟ اللي يمنع ان يبقى فيه بلاد فيزلز تتفرقع في البرين. ريتينال هيموريدج يا اخي. وقفني بقى. لما تبقى سيفير فايرنت كف يعني كح عنيفه شديده يوزلس كف، بيكح على الفاضي من غير لازمه. انتوا عارفين الكف بروتكتيف ريفلكس، سكريشن بتتجمع فربنا بيساعدك انها تطرد. طب واحد دراي الريفيتيف كف عنده برونكيال ازمه، شم شويه هواء قعد تك تك تك، عنده فورين بودي وبيكح على الفاضي. فانا بحاول اعمل ايه؟ طب هات خليها عندك يا دكتور مصطفى عشان لو حبيت حاجه هديك سنه. طيب يبقى الاكيوت كف اللي يهمني هل معاها ديفيكالت بريزنج ولا لا؟ ده اللي يهمني. معاها فيبر ولا معاهاش؟ وهي امباروكسيزم ولا لا؟ انما الكرونيك كف بسال بقى ريليشن تو ميلز. يقول لك والله لما ياكل
كهف. واحد كرونيك بقى له شهر 2 3 فكر في ايه؟ ممكن يكون حاجه لها علاقه بالاسوفيجاس بقى، يا ريفلاكس يا فيستولا يا ديسموتيليتي، يا بيشرب يبقى عنده بالبر بولسي. خلاص؟ ما دام حاجه كرونيك يهمني بقى السؤال هنا. او الريليشن للنوع الميل نفسه، انك اكل ده كحه تيجي بعدها بساعتين دي ألف. خلاص؟ لا والله انا ما بيكحش يا دكتور الا لما يجري ويلعب ويتنطط. يبقى ايه؟ الرجيك على طول. كحه تيجي لما يجري ويتنطط، يروح واخد نفسه من بقه، يروح عامل ريفلكس اريتيشن، يبقى ده الرجيك. اسمها هايبر اريتابل ايرويد كتير. هدي وجالك كشفت عليه ونايم مش هسمع حاجه. هو ده الاكزيرشن الازمه كتير مش عارف مش هاخد ايه. كرونيك كف والله يا دكتور بس ادراك وبتجيله دايما لما يجي ينام. لما يجي ينام يبقى بوست ليزر ديسشارج. لما يجي ينام يبقى الرجي، دخل اوضه النوم شم الدست مايتس، بعد ساعتين نص ساعه ساعه الا ربع نفسه اتكتم، صدره ضيق، نايم جديد. يبقى الريليشن تايمينج اوف ذا كف مهم. كحه عنيفه بقالها سنه واتنين والعيان لا بيزيد جنرالي كويس والاكتيفيتي كويسه ونيفر كام اب نايت هتسليب يعني. ده هيستيريكال كف. يبقى كل سؤال لو ما الناس اللي احنا بنزعل من تصرفات فايه حاجه مش عارف. كرونيك كف اهم اسباب الكرونيك كف، اهم اسبابها الالرجي، واخطر اسبابها البيدياتريك تي بي ادلت الدر يبقى برونكوجينيك كارسينوما مالجنت. ركز في الاطفال اقول لك موست كومن كوز اوف كرونيك كف، ونسيت الالرجي ونسيت البرتصص ونسيت التي بي، يعني نسيت الكومن والمشهور والخطير. وقلت لي 180 سبب تاني. كونجستيف هارت فيلير، ريكرنت اسبيريشن، عمال ايه وجايب لي شويه اللي هم قد كده. اهو هتاخد على قدرك بقى، انت قلت حاجات كتيره قوي بس خدت دول. الكولم لما اجي اعمل له رسم بياني الاقي الرسم البياني التلتين زي الفيرست هارت ساوند مين كلوجر اوف ذا مايترال فالف، حته صغنونه الموفمنت بتاعت المصر، حته صغنونه الفايبريشن بتاع التندون، حته على استحياء التراكاز بالوظيفه. فين الكومبوننت الرئيسي؟ الكومبوننت الرئيسي بتاعنا الكرونيك كف. ما هو ده اي حاجه بقى، اتفقنا على كده يا احمد. مساله كوز كذا تقول لي وات از كومن وات از سيريس، دول اساسيين والباقي بقى هكمل. في الامتحان لما تكتب كده الريتن دايما في ناس كتير شاطره وفي الريتن ما هياش حريفه لم عشان بيكتب كتير مش اقصد صح يعني. وانا مش فاضيله بقى. انتوا عارفين ما شاء الله ربنا يكرمكم وتبقوا وتاخد تصحيح على الورقه كام؟ تخيل ورق قول كده رقم بتاع المهاري ولا مليون شغلك وخطك بسم الله ما شاء الله، واللانجوج حدث ولا حرج. فخليك محترم وما تحطش صباعك فوق الحسن. الباب والله طول ما بيتفتح ما انا شايف عيانين. اقسمت بالذي لا اله غيره. ولكم رب ولنا رب. في بلورال رب، في بريكارديال رب، في فليكشن رب، وفي اريكشن رب. كل حاجه والله ما هو تبع الفليكشن بقى. ما علينا صح.
ده فضيحه هيساوبني بعد كده. اللي هتدفع انا هشيط ما بيهمنيش يا محمد. فانا في الريتن عايز اهو دول واعملهم كده بخط واضح وبعدين ارص بس خلاص. لقيتك كتبته ده كرونيك كف، اسئله اللي هسالها ريليشن تو بوزيشن، ريليشن تو بوزيشن، ريليشن تو ميلز، طيب ميلز باركسيزمال ولا لا؟ طب انا دايما الاسئله ما انتوش عارفين تسالوا على ايه؟ انت بتقول كرونيك كف الاسباب في دماغك اسال بقى عليه. تي بي هيستوري في كونتاكت مع حد، ويت لوس، فيفر، لا كلمة كونستيتيوشنال سيمتومز يا احمد معناه اعراض سنية ليست سبيسيفيك لمرض بعينه خالص، اسمها اسوشيتد مانيفستيشن والاسنشن. انما الكونستيتيوشنال مانيفستيشن اللي عنده اسهال تعبان وانوركسي مش كده وهمدان يبقى لاسيتيود وايزي فاتيجابيلتي وسليب وانوركسي مع النيمونيا مع الاوتايتس ميديا مع الدايريه. يبقى كلمه كونستيتيوشن هي الاعراض السنيه اللي بتركب مع بس مش السبيسيفيك ديزيز نفسه. ماشي؟ معلش ما فيش حاجه غلط اسمعها وعديها دي الرخامه اتعلم في القريه. ف ده الكف ده اللي عند اسمه ايه؟ امير. انت مش فاكر اسمه؟ امير. هل هي فيرست اتاك ولا حاجه ريكارنت؟ طيب الديفيكالت بريزنج ده فيرست اتاك ولا ريكارنت؟ شفت بقى داخل فيا بصدره وداخل فيها شمال. عدد الزمان يلا. الناصح بقى الحلنجي اللي عاجبني دماغه هيروح سايل لامه في ثانيه. وده قبل كده تدارك الموقف يا دكتور ما توقفش تهنك وتفتح بقك. حضرتك قررت قبل كده؟ في الباص هيستوري ده في ولا مرة؟ سيما كونديشن هو عنده 4 شهور اهي انا كاتبها بس هو انا لازم حفظ الله مش عنه اول مره. بالبرونكو لا يا اخوانا لما بتسالوا على الباست هيستوري اوف سيميلار كونديشن يبقى المنصب في راس الام هل هذه الصور بهذه السيفيريتي تكررت من قبل؟ الاجابه لا. اروح جاي هنا سائلها تعب بصدره كم مره؟ تقول لك يوه لبست في الحيطه يا احمد؟ انا مالي خلاص ما انا غلطت اهو ما اغلطش تاني. فلما اسال السؤال ما اقولش حد اتكررت قبل كده، هي مش فيزيشن، هي تقصد التكرار بنفس السيفيريتي. تمام؟ انا بقول هو تعب بصدره قبل كده؟ اه تعب بصدره قبل كده؟ كم مره يا باشا؟ انا عندي 4 شهور وبعد كده بقى يكح وبكتشفه عادي كتير بقى. كتير. يبقى انا ديلينج وذ هويز شيست. خلاص؟ او ريكارنت شيست بروبلم. طب صدره ساعات بيزيق تسمعيه ولا تحسيه؟ لا بسمعه. الاخطر اللي اسمعه ولا اللي احسه؟ ليه؟ اي سكريشن في الصدر وانا شايلك احسها. لما يكون الصوت يعلى لدرجه ان انا اسمعه بوداني دي معناها خلاص؟ يبقى you are dealing with a case of recurrent with chest and the cuff. But in this attack the cuff was not present. ده معناها ان العيان شديد قوي الدستريس اللي عنده لدرجه ان ما عندوش وقت يكح. السيفيريتي اوف ذا اتاك اوف ازمه بعرفها ازاي؟ ابسنت كف. في مثل فلاح بيقول من قال ما فات وحنك. شويه خرفان بتاكل برسيم وخروف عامل ناصح كل شويه يطلع يسال سؤال يا عم ايه ده ما تتكلمش مع الناس. هو الخروف ده كده ايه عمال يمقمق البرسيم خلص كل ماء هيقولها يروح منه حنك كل كحها كحها يروح مني 3 سايكل للريسبيراتوري
ريت اللي موجود، وبالتالي ده انا عايز اكسجين، فربنا سبحانه وتعالى يعمل بروتكتيف ميكانيزم يقوم يوقف الكحه في اللي عنده سيفير اتاك برونكيال الازمه عشان ينهض ياخد نفسه. علامات القبول بقى لما تديله بقى برونكو دايليتور تلاقي يبتدي يكح. الواد جاي لك مكتوب ساكت بدا يكح، ابشر خير ده الفرج جاي. ما تستعجلش انت بقى وتروح مدي حاجه توقف الكحه. ده احنا قلنا الكحه اذا بروتكتيف ميكانيزم، الكحه اذا كلين بتنظف. لكن لما تبقى دراي irritated يوزلس كاف مع كحه لحد ما يجي له نكتر كولابس من شده الكحه، هيرنيا من شده الكحه، يبقى انت بتتكلم في حاجه مش من العقل ان انا اسيب العيان بهذا. طيب جالك اهو طبعا لما احمد اسلام امين اسلام هيجي يروح منيم الله يكرمك بالعافيه، مفيش حاجه بالعافيه جوده. بص عليه عد الاسبيراتوريت وهو قاعد هادي كده، دي حاله شيست. قبل ما اسال واوجع قلبي عديت الاسبيراتوريت شفت الساينز والستريس اتعشت كده، ان شاء الله هنجح في الحاله دي مفيش كلام. عملت كل حاجه، رحت جاي حط السماعه خناقه داخل مع العين خناقه. ايه يا دكتور؟ عديت الاسبيراتوريت الواد بعيط. طب سمعت الشيست الواد بعيط. اقول له حلو، لو جالك العيان ده في العيان ودفع كشف وجيت تكشف عليه لقيته بعيط، هترجع له الكشف. هتاخد الكشف على اي اساس؟ بيعيط. الام طب ما الام كانت حاطاه على كتفها، ايه اللي دخلك فيه شمال؟ بدات معاه ليه؟ تحدف عليه طوب ليه؟ عشان يضربك بالخرطوش؟ خليك عاقل، ما تحدفش طوب، يا تضرب خرطوش يا اما تتنال على عينك وتسكت. كل في المدينه والكده بس. انما عامل لي فيها بتاع عملت طوبتين تضيع لي فيها عيلين. ما يسجل يا عم، انا بنصحه في النصيحه الصح. بقول له ما تحدفوش طوب. انا عارف. شغل عد اسبيتوريت، عديت الاسبيتوريت وما لقيتش فيه تكييف، يبقى العام ده مش هيتحجز. هو انا خايف منه. لا تروحوا ولا تقعدوا. ده محتاج اكسجين ولا ما فيش؟ ما هو ده بقى احجزه ليه؟ عشان ياخد اكسجين. البيت ما فيهوش اكسجين. بحجزه عشان كده. فلازم اعد اسبيتوريت. واحنا شفنا مع بعض كلنا، انا كنت بلقط لكم ساينز كده متنطوره، لكن قلت هجمع السيستم على بعضه عشان تمشي فيه ازاي. دي حاله كرونيك تعتبرها لونج كيس. انما الحالات الاكيوت هيلا مطلوب منك 5 6 حاجات. عد اسبيتوريت، ساينز اوف ديستريس، ميجرمنت بتاعت العيان، خلصت. مش هاخد معاك وقت اكتر من كده. تمام؟ العيان زي كده دي الثيرد اتاك مش كده؟ تمام؟ جت مرتين ولا مره واحده؟ جت مره واحده قبل كده عنده 4 شهور. دي تاني مره تجيله في حياته بالشده دي؟ بالشده دي تقريبا اول مره. ايوه كده تاني مره. انا رحت كشفت عليه في اول مره اتحجز؟ لا ما اتحجزش. عنده 4 شهور. هنا كده اول مره اتحجز. دي المره كانت بتاعت 4 شهور كانت شديده برضه؟ كانت شديده بس كنت ناشفه في الصحه اللي ورا، عملوا النفس ده ويدوني ايه البريس بريزنج فاكتور؟ ده الكرنت اتاكس اوف كاف عايزين نص ساعه وسيشست أليس كذلك؟ عايز اقول بيجيب لك عندنا كف ورقه عشان تجيب. البريس بريزنج فاكتور ايه؟ هو سأل ولا سعادتك هتقولها نظري؟ الأم روحت حد من زاوية يقول الألباب يلحق نفسه، ما هو واقف متنح أهو. أهو هو والله الراجل قالها عمل كده. انسى والله. هو قبل ما يروح لسه ليه كحه نصيبه يا اسمها الدور بيبتدي ازاي؟ الدور بيجي ازاي؟ قبل ما يكح ايه اللي بيحصل؟ هو دلوقتي ما كحش، هو انا كنت جايبه قبل ما صدره يتضايق، قبل ما نفسه ينكرش ويتزنق وبتاع. لا انا كنت جايه عشان السخونيه بس. تمام، ما كنتش واخده بالك من ما كانش بيكح. طب يعني المرات اللي قبل كده كان دايما يجي له نهجان كح؟ ايوه مع الكحه بيجي له نهجان. يبقى معاه سخونيه كل مره؟
بيبقى خفيف بلاش يبقى برد يبدا برد ويقلب. اه ده البريس اللي فاكتور ايه؟ فايرال انفكشن. هو ده البرونكيال ازمه في التشيلد. 99.9% بريس اللي فاكتور ازمه ان التشيلدرن از بسال فيها في الامتحان. الفول والطعميه واللبن والزبادي والسمك وقله الادب. اقول لك يا ايها الجحش الصغير، اول اتاك جات له كان عنده 4 شهور، يقول لك ماما كانت واكله سمك. كل من حرم زينة الله التي اخرج لعباده طيبات من الرزق. دكاتره بجهلهم اوعي تيجي جنب بتاع السمك. الام ابو لهب هيبقى سراكلينج ايه؟ هتقول له هيبقى ايه منين الكلام ده؟ ما اعرفش. والاخطاء والمفاهيم الخاطئه بتنتشر انتشار لا يبالغ. خلي واحد يقول معلومه غلط تلاقيها شاطر ولعت ويزود عليها. ده السمك والتونه كمان حتى العلم ما تمسكهاش. والله بيجي لي امهات الدكتور منعها من ايه ماما في ايه؟ الشقه اللي جنبك عامله سمك ما تخش فيه ما تعديش. فالتشايلد هود ازمه البريسبتينج فاكتور هو ده. طب واحد تاني يقول لك عيل كبير وبيلعب رياضه سألت مدرسه. الحاجات التانيه بقى مش هي البريسبتينج، هي اللي اجرافيت الازمه. لو شم خرع، لو شم ادخنه، لو شم اتربه، لو اتعرض لهواء بارد. مش دي البريسبتينج فاكتور، دي اجرافيتنج هتزود الامور. لكن هي اهم حاجه الاطفال عشان يجي له اتاك البرونكيال ازمه فايرال انفكشن. يجي لك الام تقول لك الحقوا بقى يا دكتور بسرعه وهو لسه البرد عنده. قبل لا خلاص. الصيف ضيعت اللبن، سبق الصيف والعسل. بدل ما تخش الفيروس انفلونزا الازمه يا ماما هتاخد الكورس بتاعها. طب هل انت بيجيلك فايرال انفكشن زي ما انت زمان وانت صغير؟ رايت ناو؟ انت حاليا كاحمد بيجيلك فايرال انفكشن بنفس الريكارنس؟ بنفس الكلام. ليه؟ اميونيتي اعلى. كذلك البرونكيال الازمه ما الذي يحدثها؟ الفايرال انفكشن. فالاميونيتي بتتحسن على 4 سنين 5 سنين. عشان كده ذا تشيلدرن جرو اوت ذا ديزيز. قانون امراض الطفوله للطفوله ويكبر الطفل ويخلي المرض للطفوله. قانون ذا تشيلدرن جرو اوت ذا ديزيز يعني ايه؟ بالظبط كده. كل امراض الاطفال الا القليل منها. الطفل مرحله عدى بيها بس، زي اللي معدي قدام حته سخنه هيتلسع اللي هيبقى لحد ما يعدي. فالاطفال دايما دي مرحله طفوليه. عشان كده ليه البرونكيال الازمه بتتحسن مع الوقت؟ عشان ما بيجيلوش فايرال انفكشن. طب لما كبر وجاله فايرال انفكشن هتجيله اتاك في كحه اعنف واشد من الثاني. دي جينات يا دكتور. ده ميني جينز يا دكتور. ده مالتي فاكتوريال هيرتنس. هو هيكبر من الجين هيتعدل؟ لا. مفهوم؟ يبقى دي البريسبتينج فاكتور ازمه ان تشيلد. فود لا علاقه. لبن، سمك، تمر هندي، كل ده كلام فاضي ملوش اي علاقه بحساسيه الصدر لدى الاطفال. قولا واحدا. طبعا في مدارس تغالي في هذا الموضوع مغالاه غير عاديه، ومحرمين الالبان والزبادي في السنه الاولى من العمر وبتاع، وانا اجينست هذا تماما لان ماي اكسبيرينس بتقول لا الكلام ده مش صح. نمره 2 ان لو كان اللبن البقر بهذا الذم ما كان ربنا قاله في القران من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. فده كلام العلم بيقول الكلام ده، وكاو ميلك انرجي وبتاع. لما انت الكاو ميلك ده هو اللي معمول منه الباودر. يعني انت لعبت في صنعه ربنا صلحتها حطيتها في علب. هذا كلام مضروب علميا، وبكره الكلام ده وبكره تشوفوا بس الفكره ان احنا الفود الرجي دي احنا عندنا انواع الازمه الاكسترنسك والانترنسك. انا بتكلم عن الاطفال يا اسطى. ما هو الاكسترنسك دي ما عنديش اكسترنسك في الاطفال يا اسطى. مكتوب كتاب قسم يا دكتور نعم. فود الرجي البرونكيال الازمه بتكون والله انا قلت كده. انا عارف اقول لك هذا مكتوب فيه ولا
وهذا رايي وما ادين والله. لسه الفاف اللي معانا على فكره. وده اللي انا هسالك فيه في انت بتقول الامتحان. لو قلت لي غير كده هديك باللي في رجلي. اقول لك لا لا. in some cases وما يبقاش صدره لوحده. بعدين واحد يقول لك انا ساعه ما احط البتاع في بقي حسيت اشتغل. طب دي دخل الدينا جلوبولين طلع فيقول لك خد عنده حساسيه للحقنه في العضل. مزعل عليه باظوا دي كده. خد حقنه في العضل طب ساكت. ده باظوا دي نفسه فيه ما يفتح عليه. هي الحقنه دي هتمشي قبل تلت ساعه وكذلك حسيت الجنسيه. نشوف اطفال يطلبوا بيجي لهم استيكاريا من الشوكولاته والحاجات دي بعد يومين وبعد السكين الرجي حاجه، الشيست الرجي حاجه. انا ما تكلمت عن الفود الرجي ممكن ما فيش في الاطفال فود. لا فيه بس يبقى في المناخير ممكن، في العين ممكن، في الجلد ممكن، في الصدر خلاص؟ نام. ايه عديت السميث ريت كام؟ 47 والعمر 19 شهر. از ات فاست ولا نورمال؟ تكيد. ليه؟ لان النورمال مش تقريبا. ليه تقريبا ليه؟ ما فيهاش كلام. في تكيد في اي ساينز اوف ديستريس اخرى working healing is eye, supracellular attraction, intercostal attraction, chest growing, grunting, with the sign of distress. سكالتيت احمد من غير ما تعلي. احيانا بدي ستيثوسكوب للام وانا اقف بعيد واقول لها تدوس بس تبقى مركزه. وركز في الحالات اللي زي دي على اخر الاكسبيريشن لان ممكن يوزن في الحته الاخرانيه بس. لما يجي يخرج ويضغط يزود الانترا بالمونري بريشر وبيضغط على الكورنيا. عشان كده دايما لويزي يتسمع في الاكسبيريشن اكتر من الاكسبيريشن. يعني الاكسبيريشن داخل بقوه فراح فاتح الدنيا كده الطريق قدامه فما ضيقش الطريق. انما هو خارج ببطء وخارج والضغط عليه بالظبط كده. الدايمتر من جوه هو اللي بيعمل الشغل. ها معكم تمام خالص. هاتيه هنا كده يا امير بالراحه. نعم زي ما هو. خلاص يا اسطى خلاص. طب خلاص يلا قوم ايه ده يا امير ده؟ يلا يا باشا خلاص خلاص يلا. بس انا لا مام مشيتي حسن؟ ما في يوم مش ماشي في 4 حالات بس عشان حضرتك بالاسم انا ما نقدرش ناخد البركه الان. مش والله مش حاطين والبيع عاوزين نكون محسن القيام. ايه؟ بص انا والله انا اهو. خلاص يا رخي خد امشي كده. يلا يا شباب اللي اتفضلوا 7 اسمعوا معايا كده. بس عليك بص يا ابوي دي ريزونانت داخله على هايبر ريزونانت لايك ذس ديستوني دولز. ديستوني دولز والديستريس بقاله اكتر من 2 ويكس انا بتعامل معاه كرونيك على طول شيست اكس كانت البدايه فيه. خلاص يا امين هاتي لي الاشعه بتاعتك. يلا روح يعني في ضمن بتاع النمونيا بيقعد يومين غالبا على ما يكح. يعني اول يومين
ده بيدخل مع خروج البطن لبره الجزء اللي تحت ده بيدخل لجوه ولا لا؟ دونت تاتش. ده انسبكشن مش بالبيشن. استنى يا طلحه. في انتركوستال ريتراكشن واضح وضوح الشمس في كابل السماء في كل سايكل يحترم. في بس الملاحظ بقى ان الكوستال مارجن طالعه لبره اسمها فليرد شيست، يعني انفيرتد كوستال مارجن. هو ده الهاريسون سالكس. ايه امال ايه بقى؟ ايه يا سلام يا اخويا، طمخنا الجبل فانجب جبل. خلاص بقى ما تزعلش. هات لي سماعه يا دكتور. الحراره اخبارها ايه؟ قبل أسبوعين كان في ارتفاع والآن شايفين الوركينج ايه ازاي؟ بس دي مع ايه؟ مع الكراينج بس. اي ساين اوف ديستريس مش موجوده اثناء الريست لا قيمه لها. يعني انتركوستال ريتراكشن بيروح ويجي، شيست اندرونج بيروح ويجي، جرانتنج بيروح ويجي، تاكيبنيا بتروح وتيجي، والعيان كلب تحترم الساين اللي هلاقيه. مع الكراينج ما فيش. طب شيله عشان اسمع ظهره. بس وحضرتك شايله حضرتك شايله حضرتك شايله حضرتك شايله. باي ذا واي كده معلش هننزل كده، نرجع لورا طبعا. في هنا حاجه خضراء خضراء مزرقه ولا خضراء؟ ايه؟ مزرقه ولا مخضره؟ يعني جرينش بلو. جرينش بلو ديسكالريشن اوف ذا سيكرم اكستندد لمين؟ للباتوك وده سنسبرز. خلاص؟ وباي تايم بيقل. السايز ممكن يبقى الحته صغيره دي. السايز ممكن يبقى اكبر من كده. ده مش ايكيموزيس. ليه مش ايكيموزيس؟ لان الايكيموزيس اليفيتد، والايكيموزيس ده حاجه جت مش مولود بيها. تمام؟ المكان ده معروف انه مكان نورمال بيبقى فيه مونجوليان سبوتس. يبقى المونجوليان سبوتس عباره عن جرينش بلو سبوت، بقعه لونها اخضر مدي على زرق، موجود في السكرم، موجود في الباك، ممكن ساعات يبقى فوق قوي وساعات ينزل لتحت قوي وساعات يبقى حاجه بسيطه، وده موجود في اكتر من 50 الى 70% من النورمال بوبيوليشن وبيختفي من سنه لسنتين. ليس له اي كلينيكال سيجنيفيكانس على الاطلاق غير ان تبقى عارف ده ايه. واحيانا يبقى موجود وحتى موجود على ايده من قدام. ده عباره عن ميلانوسايتس لسه ما فردتش. مونجوليان سبوتس. الاسم ما مش ماشي مع المفهوم. قد يكون الاسم نعم. مش نومر يعني؟ والله حسب ما فكرتش فيه قوي، بس هو ممكن يكون حد كده. خلاص؟ الانتركوستال ريتراكشن واضح اهو. ولما الاقي عيان عنده شيست بروبلم والريسبيراتوري ريت دايما عالي وعنده ساينز اوف ديستريس، لازم دماغه يروح لفين؟ ثلاث حاجات من النموية. ايه؟ ثلاث حاجات من النموية. لا على طول حاجه ثابته، حاجه كرونيك. النمونيا مش كرونيك، ولا البرونكيال الازمه هتفضل موجوده على طول. هارت على طول. يبقى ده بفكر في حاجه كاردياك. لازم دماغك تروح هنا. واحد عيان عنده باستمرار بالطريقه دي لازم افكر في حاجه كاردياك.